السلام عليكم، معكم نجيب، جيت من برشلونه، افتتحت مشروع ديالي هنايا في حي كويلما، نفس المشروع اللي عندي في برشلونه في الرابال. حاولت نجيب لكم نفس ال concepto اللي عندي في برشلونه، جبتكم هنا لحي كويلما. مرحبا بكم عندي، وعندي اثمنه يعني مناسبه. بصراحة باش جبر هذا المحل بهذا ال design هذا، وعندهم bocadillo de tortilla فيه queso ب 11 دراهم، فبرافو من المحل على هذا الرخاء. مهاجر مغربي في الديار الإسبانية يملك مطعماً شهيراً في برشلونة، قرر العودة إلى مدينته تطوان وافتتاح مطعم بمواصفات رائعة في حي كويلما. هنايا اصلا كليانات ديالو في برشلونه، وكيشتهر ب bocadillos ديالو اللي لذاذين طبعا. الزبناء ديالنا، مرحبا بكم عندنا. احنا فتحنا مطعم ديالنا عندكم هنا في كويلما. عندنا الحمد لله جميع الاطباق، عندنا شوربة السمك، عندنا الكروكيت، عندنا الساندويشات، عندنا تاكوس، بيتزا، عندنا شي حاجة مزيونه اللي غادي تعجبكم ان شاء الله. مرحبا بكم الزبناء ديالنا الكرام. بحكم انه مهاجر مغربي في الديار الاسبانية وحقق نجاحات كبيرة في هذا المجال، فرجع للمغرب ديالو واستثمر فيه. ما شاء الله، اول حاجة كتثير الانتباه هي la décoration اللي دارها، زوينة بزاف، حتى الاثمنه ما شاء الله كتبان في المتناول ديال الناس. وتبارك الله السمعة ديالو غنية عن التعريف في برشلونه، نفس المواصفات اللي تما عنده وجاي عاملها هنايا. ان شاء الله اللي بغى يجي لعنده راه ما غيندمش، لا من ناحية المذاق ولا الجودة ولا الثمن. رغم التصميم الجميل للمحل والتجهيزات الرفيعة، إلا أن السيد نجيم قرر تخصيص أثمنة مناسبة في جميع الأطباق والمأكولات مع الحفاظ على الجودة العالية. كنتمنى التوفيق لنجيم والاكرام ان شاء الله في هذا المحل، ويدخلوا عليهم ربي بالرزق، وهما ناس مزيانين ويستاهلوا. وكيف ما كتعرفوا، عمو نجيب تبارك الله معروف عليه في برشلونه، في calle الرابل التطواني نجيب تبارك الله. كنا كنمشيو عنده تم برشلونه، دابا قرب علينا. ويمتلك مطعم أوسلو فريق عمل متمكن وخبير لديه تجربة طويلة في مجال المطاعم، والذي يعمل باحترافية على تقديم وجبات متنوعة وشهية. المطعم ديالنا مختص في جميع الاكلات السريعة والسلطه. مثلا عندنا بيتزا بجميع الانواع ديالها، وكنخدموا les pâtes fraîches، وعندنا تاكوس كنخدموا بطريقة متميزة ومختلفه، وكيجي فيه واحد المذاق يا سلام. كنوجدوا لكم بلاوات بحال ايما poulet، escalope، rigamonti، وحتى عشاق الباستا وجدنا لكم tagliatelles، spaghetti، وعندنا كذلك حتى المقيلات والبايلا و les soupes de poisson والحريره. انا فرحانة بزاف، فتح مشروع في تطوان المغرب، في بلادنا، وكنتمناو الناس تطوان يجيو يذوقوا الماكلة ديالنا. أهلا وسهلا بكم في مطعم أوسلو، الجودة العالية للأطباق والثمن المناسب، بانتظاركم.